عجبك ده بقى شقه يعني دي اللي احنا صور انت عايز فيها عايز تاني وانا ماسك الاثنين كده دلوقتي يعني تصور عليك انت ايوه صورني وانا بصور وادخل على على البتاع انت انا تطلع لي يلا خد فيديو واطلع عليها برضه خد واطلع يا امير ايوه برافو عليك يا محمد عايز 20 ثانيه ثبت ايدك ما تخليش تهز برافو يا محمد برافو 15 ثانية وافصل او 20 ثانية وافصل نور علي بيه حبيبي علي بيه